السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كما وعدتكم كل سيمانه نحط الوصفات اللي راكم ديروهم اللي نحطهم لكم انا وانتم تجربوهم. شنقول لكم شكرا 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 بزاف اللي راكم ديروا فيا confiance وتجربوا الوصفات تاوعي. شكرا للثقة تاعكم اللي راكم دايرينها فيا، شكرا اللي تبغوني، وشكرا اللي راكم تدعموني. وراني وريت لكم les abonnés تاوعي شحال راهم، c'est bon رانا قفلنا 30,000، ولا قفلنا 30,000 هذا الشيء بفضلكم نتوما، parce que علاش؟ نتوما اللي راكم تدعموني، وانتوما اللي راكم تبارطاجوا le lien تاع la chaîne تاعي، وانتوما اللي راكم تعاونوني. بفضلكم انتوما وصلت la chaîne تاعنا ل 30,000، وإلا وصلت المليون ان شاء الله هذا الشيء بفضلكم انتوما. كاع نقعد غير نشكر فيكم وما نكمل لكمش وما نقدش نشكركم على المجهودات اللي راكم ديروهم. ومنا وهكاك ان شاء الله اللي يعجبني الطابق تاعها بزاف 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 ندير لها الطابق تاعها photo de couverture تاع la vidéo، باش هكاك encourager كم، نعطي لكم ال courage باش منا وهكاك اللي يكون الطابق تاعها شباب بزاف هو اللي نديرها photo de couverture. وبالنسبة للوصفات المكتوبة راهي في ال groupe تاعي échange de recettes avec لولو cuisine. دوك من بعد نحط لكم الرابط تاعه في صندوق الوصف. وش نقول لكم، الله يعطيكم الصحة ونخليكم ان شاء الله، ونتلاقوا غدوه ان شاء الله الرحمن الرحيم في وصفه جديدة اللي هي dessert تاع تحلية الأناناس، تحلية رائعة وسريعة وسهلة جدا. وما بقى لي غير نقول لكم إلى وصفة جديدة إن شاء الله. سلام.